خرجت لبرا باش نقرا توريزم، وخدمت 10 سنين في توريزم برا تونس، ومن بعد روحت لتونس وحليت اجونس دو فواياج ان 2008 اخر 2008. وليبوك معناها عندي سبت عشاء كان فارغ، دونك انا وخويا قلت باش نعملوا لي ساندي ابريميدي، قال لي فما دي كور دو تياتر في التياتر مع توفيق جبالي. دونك قلنا سي اون بون ايدي، ان بلوس سي لوديك، تتعلم حاجه جديده. مشيت بدينا ناخذ دي كور دو تياتر، يافي ان جروب سامباتيك وقتها، ومن بعد بصدفه يعني عرفت سامي الفهري. بعد قلت له اللي وقتها عمل هو المكتوب واحد، قلت له المسلسل اللي عملته تحفون برشا، سي اوريجينال بالنسبه لتونس، اول حاجه تعمل هكاكا في تونس. كان فما حاجه ان رول كي مكوريسبون، جو سري برونور. وقتها نفكر à l'époque il a souri, donc on s'est échangé nos coordonnées. Après quelques mois il m'a appelé وقتها المكتوب اثنين قاعد يتلعب، كلمني في رمضان مكتوب اثنين. بالنسبه لرمضان هذايا معناها جو سري با ني dans les chaînes tunisiennes ni égyptiennes, donc stand by شويه. J'ai préféré كلموني في مصر على des rôles d'étrangers, donc رفضت. تونس il allait se passer quelque chose mais finalement لا، donc c'est pas si mal كان ناخذ بوز بالنسبه لرمضان هذايا، يخليني نركز على لي بروجي اللي جايين. en principe فما فيلم bientôt مصري à court terme. À long terme, il y a un deuxième film aussi. فما مسلسل زاده prévu pour 2020، مسلسل عربي، et peut-être فيلم تونسي ما نعرفش وقتاش، خاطر le contact s'est fait aujourd'hui. Donc il y a un début de quelque chose pour un film tunisien ان شاء الله. تونس الحمد لله يعني من ناحيه السينما قاعدين نربحوا في بوكو دو بري في لي فيستيفال. في كل فيستيفال انا نفرح، كل فيستيفال نمشي له توانسه نربحوا، كو سوا ميغ اكتور ولا اكتريس ولا ميغ لون ميتراج ولا ميغ دوك ولا كور، ولا معناها تونس قاعده تخلي البصمه نتاعها في السينما، اي جو سوي سور نجموا نعملوا حتى اكثر من هكا في المستقبل. اي موسيقى العربيه زاده، حتى المزود نحب برشا المزود، الاغنيه اديت بياف، شارل ازنافور، نحب تو سكي زاده لي ميوزيك ان بو يعطيوك un peu de nostalgie, un peu de tristesse, un peu d'espoir parfois. Donc نسمع ça dépend انت والمود نتاعك، انت باش تحس روحك في المومون هذاك. فوالا انا بصفه عامه نحب الموسيقى الكل. معجب برشا بلي زيتر ان بو انورمو. بالنسبه لي انا مايكل جاكسون معناها ربي عطاه، c'est un symbole معناها بالنسبة لي يعني. C'est dommage qu'on l'a perdu tôt. Un livre et un film en même temps, ce que le jour doit à la nuit. Il y a beaucoup d'endroits que j'aime. Période une femme حركية، donc تمشي للبلدان وين فما برشا حركية، ساعات ماذا بيك كي تحب ترتاح نخير دي زوندروا كيما جنيف، علاش لا؟ بيان كو عشت وحدي ونعيش وحدي حتى لتوا زاده، ساعات جو كويزين معناها ناخذ سيرجولي نسخنو نزيد مع حاجه نطيبها معناها. اما كان باش نطيب ان بلا دو زاد صعيب شويه، بلوتو ناخذ حاجه حاضره ونزيد عليها باش تتفوح خير. لي بلا نحب ماكلتنا التونسيه نحبها برشا، نحب مون بلا بريفيري مرقه جلبانه بالعلوش، يزي في جواني هكاك. الكسكسي زاده نحب ياسر، الكشاكش، الشكشوكه، الشكاشكه، البريك نحبه برشا، شوربه فريك بارتيكوليرمون. لا نحب برشا الماكله وناكل برشا، بون سا سفوا با، اما ناكل برشا ونحب الماكله البنينه. كي نبدا في تونس فيكو نسكن في منار، فما سالون دو تي ماكلته بنينه اسمه وولف اند رابت، دونك ديما نمشي له ساعات ناخذ الكابيسان ديريكت نقولوها احنا نتاعي غادي. الفتره الاخرانيه لي 6 موا ولا العام ولا العامين الاخرانيين malheureusement bon j'ai vu que la qualité des émissions في les chaînes tunisiennes ما نحبش نذكر شان ولا حاجه، اما على العموم le niveau معناها il n'est pas très élevé pour ne pas dire اللي طاح وقاعد يطيح. سي دوماج خاطر الشعب التونسي يتفرج التلفزه هذه كل يوم، والشعب التونسي سورتو لي جون باش يثقفوا وباش يتعلموا من التلفزه هذه.
كان ما تحطلوش حاجه انتريسونت تثقف وتخليه يقدم في حياته. بلادنا تتبنى على شبابها اللي طالع. دونك جيسبر كو لي زيميسيون يتحسنوا، جيسبر كو لي زيميسيون يثقفوا ولادنا، يعلموهم كيفاش يسيروا في الحياة. مثلا انا جو دوني ا تيتر ديكزامبل علاش ما فماش يافي دي زيميسيون قبل دي كور دو ماتيماتيك، علاش ما فماش دي زيميسيون تاع جيوغرافي، علاش دي زيميسيون على السياحة على بلادنا. هذا الكل يعطي يعني دي زيدي لي جون نتاعنا ويوليو يخدموا في يكروز باش يطلعوا حاجات في الدومين هذاك. مثلا تحكي على الجيوغرافي سي امبورطون الطفل الصغير يتثقف، تحكي على الهيستوار سي امبورطون الطفل الصغير يتثقف، يعني يعرف حتى الهيستوار نتاع بلادنا. جو سوي سور برشا اولاد صغار يزينيور ما يعرفوش تاريخ بلادنا. جو بونس كو سي اورجون d'essayer d'élever le niveau. Voilà.